دابا لا طحتي من هنايا اش غيوقع لك؟ واحد، جوج. اكثر معاه وانا جالس نتمنى نطلع، فهمتي، نمشي نتسركل. اصلا السبب باش جيت لسانتيتيان هو هذاك، ولكن لي ظروف ما كاينش تحكم بها، نسيت الهدف ديالي. ماشي انسان تيعيش العباد ذاك مره صافي. المهم شوفوا التمتع ليك اصاحبي، شوف الشجيرات، الطويرات، ايوا الطوير هاو شنو كاع راهو شوف مشى هنا مزرعه كيف بحال هادشي، ما عرفتش شنو هما هادو، مزارع تاع الدجاج يمكن، لا ماشي الدجاج، النحال، المهم شي حاجه. المهم راه المدينه راه واه راه زين هادشي. المهم هاد اللبطه. المهم check outfit، واخا ما ماشي ندير هاد التيشيرت هذا خفيف تاع القطن، شوف كي راه ال sweat تاع l'école تاع ال BDS، هي هذا هو اللوغو تاع ال BDS تاعنا النمر، واحد الشورت وسبرجيله، وفمشي الطرابيش الواح. اصلا كاين شويه البرد يمكن، وغالبا الفوق غيكون شويه البرد اكثر شويه، ولكن who care. مورايا كاينه الحضاره، قدامي ما بقاتش الحضاره. واه شحال طلعت تاني، شحال زوينه، يا سلام الشجيرات. يو هادشي زوين اصاحبي هنا. المهم كاينه طبيعه على العباد، هادشي حمق حمق حمق. واخيرا وصلنا لهاد الصليب هذا، ما عرفتش واش ندور اليسار ولا غنطلع ولا غنهبط. الضفر ما عرفتش فين. واحد الشراف قالوا لي ندور على اليمين، ما عرفتش الصراحه انا فين غادي. هاي محرك رجلي تنكتشفوا جميع. هنا يمكن سميتها portail rouge، يمكن الهيغ سميتها Roche Taillée. يمكن ديك Roche Taillée كنت مشيت ليها فيها بحال شي واحد البرج. المهم الا عندي التصويره ديالو غنحطها لكم هنا، كنت درت فيها backflip. و هنايا كاينه واحد ال pente، كاينه pente تما فين غنقصي، غنضرب الكيكه اللي صوت البارح. وديك الساعه غنشوف اش ندير، غنريح نقرا يمكن شويه الكتاب. استمتعوا ليه مع راسكم. عجبني الحال الصراحه دوك الشراف. المهم هما اللي سولوني قال لي واش cherchez quelque chose، غنقول لهم تنقلب على واحد ال pente زعما ما عرفتش فين جات. المهم يقول لي صافي دوز من هنا من اليمين، وقال لي عاوتاني كاينه تما gauche حتى هي داكشي. زعما عجبني الحال حيت الناس كبار تقريبا شي ما عرفتش اش بانوا في الفيديو الصراحه موراي ولا لا، ولكن هما ناس كبار فهمتي، شي فايته 60 عام غادي 70 عام وخارجين هنايا وطالعين. واه صاحبي يا ربي نولي بحالهم. قرب تبقى عندك صحيحتك وطلع طلع شي بلاصه وتحرك وفهمتي، باقي الشباب باقي l'énergie، شي حاجه اللي واعره بالشات. بغيت نجرب ندير backflip، ولكن كالعاده تحمس جاني فهمتي، جات البلاصه مستويه وزوينه وما قاصحاش بزاف، وجرب حتى كل اسف. وكليف صعيب صعيب وخص اللي يعاونك، ولكن I will do it alone، I will do it alone and I promise you. لقيت قنة، والله الا قنة بالرب، هاي مشات، هاي. المهم حنا هنايا، وا يمكن نقصي هنا، يمكن ما عرفتش، حيت شي بان لي لتحت كاينه هبطه. نشوف وياك ما كاينش شي حاجة اللي تهبطنا شي لعيبة ونروحو هنا. ربي قالت شي كيكة وقالت شي البغرير. المهم بغرير عليا غنديرو مع العسل. اكتشفت بانني تنعرف نطيب. شو كيكة كيطلع صاحبي، شو كيطلعات كيكة. شوف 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 اخر ما غنت لاله كلثومه، يا بالك عليا. واو. صاحبي جالس في دارنا تيجي نتكا على الحيط. عرفتي شحال واعر هاد البغرير هذا، راه ما يمكنش، اقسم بالله. انا زيد هاد الطرف هذا بديت تنشبع. المهم نجمع هادشي هذا ونقرا شوية كتابين. هادشي من شحال هذا وانا تنشوف دوك الناس اللي تيقراو كتوبة وكذا، شي تيعجبني الحال نقرا. ما كانش عندي عادة من صغري نقرا كتوبة، وزيد على هادشي تاع القصص الخيالية والقصص القصص تاع الناس بصفة عامة. عزيز عليا نصنت les expériences تاع الناس، les podcasts وكلشي، نقرا les expériences تاع الناس مثلا في Reddit، في شي article، في كلشي. كنت دائما تنقول القراية راه شي حاجة اللي زوينة، والصراحة شي حاجة اللي زوينة. ناري عرفتي الحياة اصاحبي، اقسم بالله. انا نجرب واحد اللعبة. واو. عرفتي شحال صعيبة جيت لعبة هاكا. دابا لا تحطي من هنايا اش غيوقع لك؟ هادشي تيعجبني انا، هادشي تاع الجبولات. اش واحد جوج. كاين عش تاع بورصون هذا، وكاين تماك شي لعيبة. عشان ندير واحد ال plan. انه بالنسنس ومشكلة تنصور بيد. المهم حنا هبطنا هنا. واحد جوج ثلاثة. يلا دابا طلعوا. بسم الله. OK. شي تاع ال climbing. اخ. المهم راه فين هبطنا الشيء، احنا طلعنا دابا فين احنا، اني فين مريح، و غالبا غنزيد شوية غنقرا كتاب وغنتحرك، غنقرا شي صفحات اخرين وغنتحرك. نسطح لي هنا المهم تكيت. المهم غنجمع حوايجي وغنتحرك. الا تقاد الفيديو في هاد اللحظة هادي، نقول لكم ما تنساش واحد ال like، commentaire، و دير abonner الا مازال ما درتيهاش. و life is good، life is good، life is good.